الحب هو أجمل إحساس ممكن يلمس قلبك في يوم من الأيام. إحساس إنك لقيت نصك التاني اللي طول عمرك بتحلم تلاقيه. إحساس إنك لقيت حبيبتك، إنك لقيتي حبيبك. بس خلوني أقول لكم حاجة، الحب مش هو كلام أغاني حماقي وتامر، مش هو توايلايت ولا The Fault in Our Stars. الحب أكبر وأعمق من كده بكتير. الممثلين والمغنيين اللي بيمثلوا ويغنوا الحاجات دي هم شخصيا عمرهم ما عاشوا المعاني دي، وأغلب علاقتهم ما بتكملش. أنا عارف إن الأغاني والأفلام بتدخل جواكي معاني نفسك تعيشيها. نفسك إن هو يجيلك من البلكونة وماسك الورد، وبعد ما يديك الورد كده يقع من البلكونة وهو بيقع بقى يقول بحبك، وهم تحت بقى مستنينه كده بإيه، بملاية كده. أول ما يقع عليها يبصلك وعينيه مدمعة ويقولك أنا آسف. أنا عارف إنك نفسك تعيش الدور، إنك تحب وتتحب، وسلام بقى لو سابتك وتنجرح، ودانك بقى تبقى منبتة كده وانت قاعد مع أصحابك وماسك السيجارة وتقول له أنا بحبها، أنا مش قادر أنساها. أنا عارف إنك نفسك تعيش الدور. الحب مش حرام، لكن لو انت بتحبها بجد عمرك ما هتقبل إن يبقى اسمها صاحبتك، عمرك ما هتقبلي إنه يبقى اسمه صاحبك، عمرك ما هترضى إن يبقى ما بينكوا علاقة ما ترضيش ربنا، حتى لو هتقولي إن مامتها عارفة. لو انتوا لسه صغيرين وما بينكم مشاعر وأحاسيس وإنك حاسس إنك بتحبها وهي بتحبك، لو فعلا حب حقيقي هتستنوا بعض. قلبك وقلبها بإيد ربنا، وربنا قادر يجمع ما بينكم على خير، بس وروا ربنا من قلوبكم خير، وإنكم فعلا عايزين تتجمعوا مع بعض على حب حلال. أما بقى لو ما بينكم الحب الحلال، هي مراتك وانت جوزها، طلعوا من جواكم كل المشاعر والأحاسيس والحب اللي نفسكم تعيشوه. ما تحرموش نفسكم من إن انتوا تعيشوا كل معاني الحب اللي ممكن تعيشوها مع بعض. في الأفلام بيقولوا احنا مش هيفرق ما بيننا إلا الموت، بس لو بتحبوا بعض بجد حتى الموت مش هيفرق ما بينكم. ربنا هيجمعكم في الجنة. سلام عليكم.